اسمي إبراهيم عبد الرزاق هتلر. الشيطة الشرقي. تعرف معرفة مبين هو هيكل دولة مبين، يعني يظل حلقة الشوارب، يظلون راكبين المطورات جدد. شنو لباسه يظل بقلابية قصيرة. فورا من شفته عرفت انه هذا دولة، عرفوا انه بغريبة، هو هذا من غريبة. فتعرفت عليه، سلمت عليه مرة مرتين عند محل هذا قطع، نظل نروح عليه، هذا محل قطع كل شيء موجود به. فتعرفت عليه هناك عند المحل هذا، ظل اسلم عليه شيء. اخر شيء اخذت رقمه، قلت اتواصل معاه، قلت له اريد التقي معك. فالتقيت معاه في فلاحة. فقلت له اني ناحية هذا، قلت له اني مصفي النية واريد اروح معاكم وبايع واسوي، بس يعني كان مشان مصاري. فبلش يسولف لي، قال لي خذ نهارين. قلت له لا اريد من السعدين. قال لي خلاص راح اخليك تصير معانا، بس قال لي بدك تاخذ دورات شرعية، عنا الجهاد، عنا الدين. يعني كنت رحت شعرية، قابلته 4 مرات، هاي بس دروس. بفلاحة هي شو اسمه، ما يجمعهم كلهم جميع، بس واحد. فظليت اروح عليه مرتين، 3 مرات، والرابعة أنا شاركت ب3 عمليات: تبعية البصيرة، تبعية حافظ، والرفاقات البنات 2، واحدة بسد الحريجي، واحدة بقريبة، واحدة الدشيشة. 3 عمليات. العملية الشهيدتين سعد وهندة. خبرني أبو عمر، دق علي المغرب تقريبا، دق علي قال هسه يدق عليك شخص اسمه أبو عثمان تابع لهم، هو هذا المؤسس لهن. وقت خبرني قلت له أبو عمر أنا صار لي هاي 3 عملية أسويها معاكم، يعني فرض إذا انكشفت أني وين بدي أروح؟ قال هاي لا تأكل همها، احنا لنا التنظيم الأساسي في تركيا، القيادات كلها بتركيا، والأجوبة وش اسم كلها تجينا، الإصدارات كلها تجينا من تركيا، والدعم كله من تركيا. يعني قال لي بفرض أنا انكشفت فورا نطلعك على تركيا، إلك بيت بتركيا هناك. فقلت له تمام. فبعد شوي، ما بيها ربع ساعة نص ساعة، دق علي أبو عثمان، سألني قال لي جاهز؟ قلت له جاهز. قال لي تطلع على قدير مزعل، تلقى هناك شخص قسورة اسمه قسورة. فطلعت فورا على المغرب هذا، طلعت على القدير. فلقيت قسورة هناك مضبوط. فطلعنا على القسورة، ما مشينا شيء كثير، حطينا الموتور، جيت بي اني هناك بغرفة، سكرناه وحطيته، وركبت مع قسورة عنده موتور عيتاني. فطلعنا باتجاه طريق البغاية أم غربة. هناك لقينا السيارة جات تستنانا، بيها أبو عثمان، أبو خالد، أبو عمر والحجي، 4 أشخاص، واني وقسورة. لقيناهم يستنوا غادي من طريق البقايا. فطلعنا، فلقينا بطانية بالسيارة، تغطينا بها أنا وقسورة، ركبنا من ورا بالسيارة. السيارة تشمية. فطلعنا بها، ظلينا ماشيين مسافة، طريقة الشارع العام الاستراد هناك، وقفنا. فقال جهزوا نفسكم، ترى وصلنا، بقى شوي ونوصل البيت. فمشينا، جهزنا حالنا ومشينا. فورا عد بيت، وقف عد بيت كبس فريم. فقال يلا حدروا 4 ذولا، أبو خالد، أبو عثمان، عمر،
والحجي. نزلنا وقت وقفنا عند أول بيت، أنا وقصورة وقفنا عند السيارات، واحد من هنا واحد من هنا. نزلوا على البيت، هو جابوا أول رفيقة، جابوها وطلعوها على السيارة مباشر، فقال تشتفوها. فورا قصورة شايل خراطات معاه ربط دينها. فمشينا النوب زاد لقدام، زاد نفس القضية، وقفنا أنه قصورة عند السيارة. نزل أبو عمر، أبو عثمان، أبو خالد والحج، هذولهم نزلوا وجابوا الرفيقة الثانية زادين وحطوها بالسيارة. مسافة فورا داور ومشى. رجعنا على طريقنا، بس مو مسافة بعيدة يعني عن الحادث. فمعروفة هي العملية انه بقتل مباشر، معروفة العملية انه بقتل. شي مسافة 5 كيلو 6 كيلو هيك يعني. فنزلناه من السيارة، احنا ظلنا واقفين عند السيارة، فاخذانا ابو عثمان هو اللي خذاهن. سولف معاه، اسمع انه جاي يسولف، بس شنو سولف ماني فاطن يعني انه شنو جاي يسألنا او شيء. ما سمعت الا اطلاق نار، اطلق علينا النار، صفاها. فورا جاء السيارة وركبنا السيارة، كانت الدنيا ظلمة، ونقول خلصنا اطلع. فطلعنا على طريق البقايا، هناك مطور رماني انا وقصورة، هناك عند مطور قصورة. فقصورة شالني ورماني عند مطوري عند الغدير. فركبت مطوري وحدرت على البيت، نزلت على البيت. الأسلحة قاصرات أكاي، يقولوا لها أكاي، أسلحتهم قاصرة كلها أكاي يقولوا لها. فركبنا المطور أنا وأبو عمر ونزلنا على البيت بغريبة. عندما نزلنا فورا على أساس المعلومات إني أنا بس أتفش الباب، وفي واحد هذا من النشحيل هو بيقوص مشان يقتل الزلمة. فوقت زر المطور انفتح الباب، كانت فيها الحرمة ورا الباب. أنا دفشت الباب، الحرمة صارت ورا الباب، معرت الباب. فهذا وقت بلش يضرب ما فات لجوا، واقف بجنبي وبلش يطلق النار. فأنا جفلت، ما ضربه هو، فأنا فورا مديت عليه وضربته. هذا حافظ أوسطه. إيه. فوقت طلعت ورجعت لورا، الحرمة ورا الباب، سكرت الباب. هالشباب هذول برا، أبو عمر وواحد من الشحيل والعراقي هذا جاي يركض من هناك، يفكرون هو حافظ هو سكر الباب. فقاموا يضربون على الباب، فشل اطلاق نار على الباب، فصوبوا الحرمة. أنا شاركت بالعملية البصيرة. كنا أنا وأبو عمر وشباب 2 من الشحيل زادين 4 كنا. فأنا وقفت برا أول ما طلعنا بالبصيرة، وقفت برا عند الباب الحوش، كان في حوش. فات أبو عمر وواحد من الشحيل، أطلقوا النار على الزلمة هذا الجوه بقلب البيت. في رجال ثاني قام يطلق علينا النار من بعيد. فورا طلعوا يركضون أبو عمر هذا من الشحيل. فورا طلعنا من هناك، شغلنا المطارات وطلعنا. مسكت مسكني الرفاق هم مسكوني بالبيت.
المصاري أتوقع هاي كلها من تركيا. التعليمات تجي من تركيا، الدراسات كلها تجي من تركيا، من القيادات التركية، والدعم كله كان يجي من القيادات التركية. ما أخذت شيء لسه، المساكن مباشر. الوعد على أساس إنه $، يحكوا لك $100، $1500. ما قبضت لسه ولا عملية. أبو عمر قال لسه ما يجي، كل ما أقول له على مصاري يقول لسه بس يجينا الوراد. استوراد يعني شنو المصاري، يعطيك بمشاية حال مصروفك بس. كان الساعة 11 تقريبا بالبيت مسكوني، بس أنا ما أعرف شنو السالفة يعني. وقت جو مسكوني ما نعرف عن شنو السالفة.